Dans un repère orthonormé OIJ, on donne les points A, apport coordonnées moins 3 et moins 2, et B, apport coordonnées 1 et moins 4. Calculez les coordonnées des points E et F et G, tels que AE, le vecteur AE égale moins 2, vecteur AB, le vecteur BF égale 3 sur 4, le vecteur AB, et le vecteur GB moins 5, vecteur GA égale le vecteur nul. في معلم متعامد ومنظم OIJ نعطي النقط A ذات الإحداثيات ناقص 3 وناقص 2 وB ذات الإحداثيات 1 وناقص 4. احسب إحداثيات النقط E و F و G بحيث المتجهة AE تساوي ناقص 2 المتجهة AB، المتجهة BF تساوي 3 على 4 المتجهة AB، والمتجهة GB ناقص 5 المتجهة GA تساوي المتجهة المنعدمة. شنو المعنى ديال مثلا عندنا واحد المتجهة، مثلا نفترضوا عندنا واحد المتجهة AB كتساوي واحد المتجهة CD. AB مثلا عندها الإحداثيات مثلا الأفصل هو A مثلا والأورتوب C، وعندنا المتجهة CD ذات الإحداثيات مثلا نقولوا B و D. المعنى بأن المتجهة AB كتساوي المتجهة CD، المعنى بأن الأفصول ديال المتجهة AB اللي هو A كيساوينا الأفصول ديال المتجهة CD، والأورتوب ديال المتجهة AB اللي هو C كيساوي لنا أورتوب المتجهة D. إذا كيفاش غادي نحلو هذا التمرين؟ كيف سنحدد أو نحسب إحداثيات النقط E و F و G؟ مثلا حنا نبداو بنقطة E. العلاقة الأولى AE تساوي ناقص 2 AB. إذا شنو خصنا نديرو؟ غادي نحسبوا أولا إحداثيات المتجهة AE، شوفوا الإحداثيات الأفصل والأورتوب، عاود تاني نديرو إحداثيات المتجهة AB، نشوفوا الأفصل والأورتوب ونضربوا المتجهة AB عاود تاني في ناقص 2. إذا منين نلقاو الإحداثية ديال المتجهة AE عندها الأفصل والأورتوب والإحداثيات ديال المتجهة ناقص 2 AB؟ إذا غادي نديرو بأن الأفصول ديال المتجهة AE يساوي أفصول المتجهة ناقص 2 AB، وأفصول أورتوب المتجهة AE يساوي أورتوب المتجهة ناقص 2 AB. إذا على بركة الله نبدأ بحساب إحداثيات المتجهة AE. قلنا AE apport coordonnées بالنسبة للمتجهة كنديرو الأفصول ديال النقطة التالية لو دوزيام بوين E، إذا XE موان XA. الأورتوب كنديرو YE يعني أورتوب ديال النقطة E الثانية ناقص أورتوب النقطة الأولى A. إذا المتجهة AE ذات الإحداثيات ماذا؟ XE. حنا راه ما كنعرفوش الأفصول ديال النقطة E، إذا غادي نخليوه. إذا XE ناقص XA. XA شنو هو؟ أفصول ديال النقطة A هو ناقص 3، إذا ناقص 3. YE ما كنعرفوش، ناقص YA أورتوب ديال النقطة A اللي هو ناقص 2، إذا ناقص 2 بين الأقواس. إذا المتجهة AE apport coordonnées XE moins 3 c'est plus 3, alors XE plus 3. YE moins 2 c'est YE plus 2. ودابا اش غادي نديرو؟ غادي سوف نحدد إحداثيات المتجهة AB، عاد نضربوا المتجهة AB في العدد ناقص 2. إذا AB apport coordonnées كوا XB، كنبداو دائما بالنقطة الثانية اللي هي B، XB moins XA، YB moins YA. إذا AB apport coordonnées XB moins XA، XB أفصول ديال النقطة B سي 1 moins XA، alors الأفصول ديال النقطة A اللي هو ناقص 3، إذا ناقص 3 بين الأقواس. YB سي بيان moins 4 moins YA أورتوب ديال النقطة A هو ناقص 2 نديروه بين الأقواس. إذا AB apport coordonnées 1 moins 3 c'est 1 plus 3 égale à 4. Moins 4 moins 2 c'est moins 4 plus 2 égale à moins 2. ودابا اش غادي نديرو؟ غادي نضربو المتجهة AB في العدد السالب ناقص 2.
إذا ناقص 2 أ بي هي ناقص 2 في أ بي. إذا غادي نضربو الأوفسول في العدد ناقص 2. إذا ناقص 2 في 4 كتعطينا ناقص 8. وناقص 2 في ناقص 2 غتعطينا عدد موجب اللي هو 4. إذا لقينا بأن إحداثيات المتجهة أ هي إكس أو زائد 3 إيكغيك أو زائد 2. المتجهة ناقص 2 أ بذات الإحداثيات ناقص 8 4. إذا ماذا نستنتج؟ نستنتج بأن الأفصول ديال المتجهة أ اللي هو إكس أو بلس 3 إيكال الأفصول ديال المتجهة ناقص 2 أ بي اللي هو ناقص 8. وعاوتاني الأورتوب ديال المتجهة لوردوني du vecteur AE اللي هو YE plus 2 égale l'ordonnée du vecteur moins 2AP alors 4. XE plus 3 égale moins 8 كتعني بأن XE égale 3 نردوها للطرف الأيمن غتولي ناقص 3 ناقص 8 ناقص 3 كتعطينا ناقص 11. et YE égale quoi؟ جوج نردوها للطرف الأيمن غتعطي لنا ناقص 2. إذا 4 ناقص 2 كتعطينا 2. إذا إكس أو هو الأفصول ديال النقطة أو. إذا لو بوان أو أ بور كوردوني موان 11 et 2. فوالا حددنا إحداثيات النقطة أو. نديرو دابا إحداثيات النقطة إف. إذا غنستعملو هاد العلاقة لأن فيها النقطة إف. نبداو الأول بتحديد إحداثيات المتجهة بي اف. on a BF a pour coordonnées XF moins XB. حنا ما كنعرفوش XF إذا غنكتبو XF. XB الأفصول ديال النقطة B اللي هو 1 إذا ناقص 1. YB ما كنعرفوش YF معذرة ناقص YB. YB شنو هو؟ وناقص 4. إذا ناقص 4 تعطينا زائد 4. ودابا اش غادي نديرو؟ سوف نحدد إحداثية المتجهة أ بي. عاود تاني نضربو المتجهة أ بي 3 على 4. إي عندنا لو فيكتور أ بي أبور كوردوني ديجا راه كنا حسبناهم في السؤال الأول. 1 ناقص 3 اللي هي 1 زائد 3 كتعطينا 4. ناقص 4 ناقص 2 اللي هي ناقص 4 زائد 2 هي ناقص 2. إذا حنا بغينا 3 على 4. إذا 3 على 4 أ بي بمعنى بحال غنضربو المتجهة أ بي في العدد 3 على 4. إذا غنضربو الأفصول في 3 على 4 يعني 4 في 3 على 4 بحال كنختازلو. غنضربو 4 غنديرها هنا باش تفهموها. 3 على 4 كنختازلو ب4 كتبقى لينا 3. إذا الأفصول هو 3. وعاوتاني نضربو الأرطوب ناقص 2 في 3 على 4 كنختازلو بجوج لأن 4 هي جوج في جوج. كنختازلو بجوج غتبقى لينا 3 على جوج ولكن ما نساوش ناقص. إذا ناقص 3 على 2. المتجهة بي اف ذات الإحداثيات إكس اف موان 1 إيكغيك اف بلس 4 3 sur 4 أ بي أ بور كوردوني 3 موان 3 sur 2. راه شنو كنستنتجو؟ كنستنتجو بأن أفصول المتجهة بي اف إكس اف موان 1 إيكال الأفصول يعني لابسيس ديال لو فيكتور 3 sur 4 أ بي. إذا 3. عاود تاني إيكغيك اف يعني بلس 4 أورطوب ديال المتجهة بي اف يساوي أورطوب المتجهة 3 على 4 أ بي. إذا ناقص 3 على 2. إكس اف موان 1 إيكال 3 سافو إكس اف إيكال غنردو ناقص 1 للطرف الأيمن ديال المتساوية غيولي زائد 1. إذا إكس اف يساوي 3 زائد 1 اللي كتعطينا 4. إي إيكغيك اف إيكال كومبيان؟ غنردو 4 للطرف الأيمن. إذا ناقص 3 على 2 ناقص 4. ناقص 3 على 2 غنديروها بلاتي هي ناقص 3 ناقص 4 في 2 هي ناقص 8 ناقص 3 ناقص 8 هي ناقص 11 على ماذا؟ على 2. إذا إيكغيك اف إذا عندنا إكس اف يساوي 4. إذا النقطة اف ذات الإحداثيات إكس اف اللي هي 4 أفصول والأرطوب هو ناقص 11 على 2. اف أبور كوردوني 4 et moins 11 sur 2. لنحدد إحداثيات النقطة جي بحيث جي بي ناقص 5 جي أ تساوي المتجهة المنعدمة. غنستعملو هذه العلاقة ولكن غادي نكتبو أون جي بي موان 5 جي أ إيكال
لو فيكتور نول. الوغ غادي نردو هاد موان 5 جي ا للطرف الايمن ديال المتساويه. اذا جي بي ايكال كومبيان موان 5 جي ا. غادي نبدلو الاشارات تولي 5 جي ا. اذا اش غادي نديرو؟ سوف نحدد اولا احداثيات المتجهه جي بي، عاوتاني احداثيات المتجهه 5 جي ا. اذا جي بي ا بور فيكتور اكس بي لابسيس ديال لو بوين بي اللي هو 1 ناقص اكس جي. حنا ما كنعرفوش اكس جي، اذا غادي نكتبوه. عاوتاني ايغريك بي اللي هو موان 4 موان ايغريك جي. عاوتاني دابا غادي نديرو جي ا. جي ا بور كوردوني اكس ا اللي هو موان 3 موان اكس جي. بور لوردوني غادي ناخدو ايغريك ا اللي هو موان 2 موان لوردوني ديال جي اللي هو ايغريك جي. ودابا غنضربو المتجهه جي ا في 5. اذا 5 جي ا ايكالا كومبيان؟ غنضربو هاد موان 3 موان اكس جي في العدد 5. اذا 5 في ناقص 3 ناقص اكس جي. اش غتعطي لينا؟ 5 في ناقص 3 هي ناقص 15. 5 في ناقص اكس جي غتعطينا ناقص 5 اكس جي. اذا غادي نديرو ناقص 15 ناقص 5 اكس جي. الأورتوب غنضربو 5 في ناقص 2 ناقص إيكغيك جي. 5 في ناقص 2 غتعطينا ناقص 10. 5 في ناقص إيكغيك جي غتعطينا ناقص 5 إيكغيك جي. ودابا اش غادي نديرو؟ غادي نستنتجو. الوغ جي بي ا بور كوردوني 1 موان اكس جي موان 4 موان إيكغيك جي. 5 جي ا بور كوردوني موان 15 موان 5 اكس جي موان 10 موان 5 إيكغيك جي. إذا شنو كتعني؟ بأن الأفصول ديال المتجه جي بي اللي هو 1 ناقص إكس جي كتساوي لينا أفصول ديال المتجه 5 جي أ. إذا ناقص 15 ناقص 5 إكس جي. عاود أورتوب ديال المتجه جي بي ناقص موان 4 موان إيكغيك جي إيكال الأورتوب ديال المتجه 5 جي أ موان 10 موان 5 إيكغيك جي. إذا غادي نجيبو هاد ناقص 5 إكس جي للطرف الأيسر ديال المتساوية. غتولي 5 إكس جي ناقص إكس جي اللي غادي تعطينا 4 إكس جي. وهاد واحد غنردوها للطرف الأيمن ديال المتساوية تولي ناقص 1 ناقص 15 ناقص 1 تعطينا ناقص 16. إذا إكس جي شحال كتساوي؟ ناقص 16 على 4 تعطينا ناقص 4. عاود بالنسبة ناقص 4 ناقص إيكغيك جي تساوي ناقص 10 ناقص 5 إيكغيك جي. غادي نجيبو ناقص 5 إيكغيك جي للطرف الأيسر غتولي 5 إيكغيك جي ناقص إيكغيك جي غتعطينا 4 إيكغيك جي. وهاد ناقص 4 نردوها للطرف الأيمن غتولي زائد 4 ناقص 10 زائد 4 هي ناقص 6. إذا إيكغيك جي يساوي ناقص 6 على 4. نقدروا نختازلو إيكغيك جي تساوي غنقسمو على جوج البسط والمقام ناقص 6 على 2 هي ناقص 3 4 على 2 هي 2. إذا النقطة جي ذات الإحداثية إكس جي موان 4 إي موان 3 سور 2. سالينا هاد التمرين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.